عزيز كوتبي اطار وطني على ساعه الاتحاد الافريقي، اونسيان جوار في ليكيب تراك، ستات، بزاف ديال السامسي. درنا بزاف ديال الوليدات، درنا لا بيبينيير. الحمد لله عطينا لعابه في المستوى الكبير، الفريق الوداد البيضاوي وفريق الرجاء والمغرب التطواني كاطار. كنفتخروا، احنا اطور مغربيه، وكنفتخروا اننا ثاني حاجه كنفتخروا اننا وصلنا لهذا المستوى ديالنا الحمد لله في هذا الملعب بالتوجيهات ديال الاداره ديال نادي جينكا اللي هي فرنساويه بريزيليه مغربيه. عندنا الكفاءات الحمد لله الكافيه، وعندنا الكفاءات اللي لعبوا في اوروبا، وعندنا الكفاءات اللي لعبوا في بزاف ديال الدول الافريقيه. والاهداف ديالنا ديما الاهداف ديالنا، انا كنخدام على الوليدات الصغار، الاي 13 ديما لا بيبينيير خدام عليها باش التوجيهات ديال الاداره دائما كنزيدوا ديما الوليدات. من قاري يونس، لاعب دولي سابق، لاعب فريق الوداد البيضاوي وكذلك المنتخب الوطني. فبالنسبه لينا في هذا الموسم فالاكاديميه ديال جينكا فهي كاين واحد التغيير اللي كبير من الناحيه التقنيه وكذلك من الناحيه ديال الاطر. فالحمد لله هذه الاكاديمي فهي عندها اهداف اللي هي رياضيه وكذلك هي تربويه. فبالنسبه من الناحيه التربويه فيها لابد اننا الدراري تربيهم باش يكونوا في واحد الاخلاق اللي عاليه. فبالنسبه لي بالرغم ان اللاعب فهو يكون لاعب في المستوى، فالهدف الاساسي بالنسبه لنا هو يكون هو رجل في المجتمع يكون صالح. وكذلك من الناحيه الرياضيه فالحمد لله هذا الموسم فكاين واحد التغيير اللي كبير في هذه الاكاديميه، لا من ناحيه المدربين وكذلك المعدات الرياضيه. فالحمد لله تنشتغلوا مع اللاعبين بواحد الكيفيه اللي اكاديميه باش يمكن لنا اننا نخدموا معاهم المسائل التقنيه وكذلك البدنيه. فالحمد لله فاحنا غاديين بواحد المستوى اللي جيد. نتمنى من الله ان الوليدات في المستقبل القريب انهم يكونوا في الفرق اللي كبيره اما في المغرب ولا خارج المغرب. Moi c'est le coach Zoua Tangana Eric Parfait, ancien international junior, équipe du Cameroun. Je suis au Maroc depuis 2013 et je suis à Jinga depuis 2015, depuis la création de Jinga. Bon, pour les années passées, précédentes, ça se passe bien, ça s'est très bien passé avec une très bonne prestation dans les différents tournois que nous avions eus. Et cette saison, on espère qu'on va aller plus loin que ça. Bon, au début quand même, c'est que les débuts sont toujours comme ça, avec des joueurs moyens, vu les différents centres qui sortent, pas comme chez nous, mais on a l'obligation de les amener à aller plus loin que ça, donc à revenir au même niveau que les autres et faire de bons championnats cette saison. كوتش خالي صلاح الدين، ليسونس بيكاف، كنشتغل مع جينكا هذه السنه الثانيه، وكيجيو عندنا وليدات جميع الفئات من اليو 5 حتى اليو 19. كنخدموا معاهم الابجديات ديال الكره بالنسبه لي بوتي لي يو 5 حتى اليو 7 حتى اليو 11. كنخدموا معاهم الابجديات ديال الكره، كيتعلموا كيستافدوا، كيتعلموا لو دريبل لا باس لا كوندويت دو بال. ومن بعد كندوزو لا فورماسيون اللي هي مع لي يو 15 لي يو 17 لي يو 19. هنا كتبدا لا فورماسيون ريال، صافي دير الدري كيكون ديجا استافد في الفئات الصغرى، وملي كيوصل لنا كيبدا لا تكتيك وكيبدا معاه الاشتغال في الكره بالنسبه لكل ما كيخص الكره في الفيزيك، في كيفاش كيتعلم يعطي لا باس، كيفاش كيتعلم يدير لو دريبل، كيفاش كيدوز الكره للاصدقاء ديالو، امتى خصو يجري امتى خصو يوقف. دونك كنخدموا معاه كل ما كيتعلق بالكره. حفيظ بن شريف، مشرف عام على اكاديميه جينكا فوت كازابلانكا. جينكا هي نقولوا مدرسه كره القدم
اللي كتضم الدراري من 4 سنين حتى ل 19 عام من جميع الفئات الصغرى المتوسطه والكبرى. عندها واحد الخاصيه جينكا انها كتضم كذلك واحد الفريق من الافارقه المقيمين في المغرب، ومن بينهم كاين لاعبين اللي كتشوفوا من الوراء اللي كيلعبوا معنا وكيعاونونا في ليكول. جينكا عندها واحد الطموحات انها تقوم بتاهيل شبان اللي يعطيو للمغرب الفرق المغربيه، وكان على سبيل المثال عندنا اطفال اللي مشاو من عندنا الفاتح ولعبوا في ليكيب ناسيونال، زعما هذا كان افتخار لنا من الباساج ديالهم عندنا هنا في جينكا. جينكا فوت كما كتعرفوا مدرسه كره القدم اللي كاينه في المجال وفي الملحق ديال المركب محمد الخامس. لهذا المركب اللي مازال ما سلمناش طريقه نهائيه، اللي باقي على ورش كما كتشوفوا، الاناره باقي كتستعمل وكتقطع، باقي المجال الاخضر الحديقه، باقي الاداره مازال ما تسالاش، مي راحنا متابعينها باش نكملوا هذا الورش ونستلموا هذا الملحق بطريقه نهائيه. هي وكنشكر بعض الاباء والعائلات والاسر اللي تاقوا فينا وعطاونا الابناء ديالهم اللي كيجيو كيتمرنوا عندنا 2 المرات في السيمانه زائد مباراه في الويكاند. هي تقريبا كيجيو واحد 4 سوايع ونص ديال الرياضه في السيمانه. العام كيجيو تقريبا واحد 180 ساعه في السيمانه، على العلم انه حنا ما كنسدوش في العطل الدراسيه، كنبقاو ديما محلولين، كنسدوا في العطل اللي هي دينيه، العيد الصغير والعيد الكبير. دونك مهما هاد الاكراهات اللي عندنا كنبقاو عاوتاني واحد التواجد كبير، وعندنا واحد الاباء كيثيقوا فينا، وعندنا بعض المشاكل اللي هي العشوائيه في الميدان اللي كنلقاو بعض الجمعيات غير كيجيو كيقول لك ودي حنا بغينا نجيو ونعلموا الدراري حقا هذه. حنا عندنا واحد القضيه هي انه كنعطيو الاسبقيه للاعبين القدماء اللي شرفوا مدينه ديال الدار البيضاء، اللي شرفوا المغرب، كمنقاري، كمهدي ازوار اللي كان في الرجاء، منقاري في الوداد، شمس الدين في الوداد. كان عندنا هنا السي مصدق اللي دابا كنشكروه وكنتمناو له مسيره ناجحه في الاسبوار ديال خميس زمامره. دونك حنا كنشجعوا انه هاد الاطر المغربيه تكون عندهم واحد العبره، ويعطيو هاد الثقه اللي كانت عندهم اللي تعلموها في الرياضه ديالهم كمغاربه. عندنا واحد الاطر اللي جاي من البرازيل اللي كنخدموا معاهم وكيعطيونا هذيك لا توش برازيل، لانه حنا المغرب بلد اللي تبارك الله عندنا واحد الفئه ديال الشبان كبيره وباغيين يلعبوا كره، وباش نعطيهم واحد لا بوسيبيليتي انهم يقدروا يتمرنوا مع ناس اللي كما كنقولوا دان تري غران كاليبر. هي جينكا عندها واحد لا بارتيكولاريتي، سكو حنا كنخدموا على لي ستاندار اوروبيان اللي عندنا مدير تقني من اوروبا دبلوم عندنا مدربين من البرازيل اللي تا هما كانوا مدربين من البرازيل، زائد لاعب كان في صفوف لعب في الدوري الاول في فرنسا، اللي التجربه ديالهم واحد التجربه اللي كبيره وكتعطي واحد لا فالور اجوتي للدراري. وحقا كان بعض الاطفال اللي كيبغيو يمشيو لاوروبا من جينكا، وما خصكم تعرفوا بلي كاين ماشي من السهل، واخا كنسمعوا الطفل مشى، لانه لي ستاندار ديال الفيفا باش ان الطفل صغير يمشي لاوروبا اللي شويه صعيب. وكنظن انه الانديه كيلتفتوا بزاف للفرق اللي كاينين، على سبيل المثال فرق الانديه ديال البطوله الوطنيه الاولى هما اللي كتكون عندهم الاولويه اللي كياخذوا منهم لي سبور. قليل فاش شي واحد من نادي ولا من مدرسه حره كيمشي يلعب في هذه الانديه. حنا شنو كنديروا على سبيل المثال؟ كنقوموا باش كنديروا دي ستاج في ليترونجي، نوطامون درنا في لي جوندان بوردو، كلشي داز على مزيان. ان شاء الله هذا العام غنحاولوا نديروه في مدينه اسبانيا، ونحاولوا نشوفوا عاوتاني دول اخرى. هذا من بين المسائل، من بين لا فالور اجوتي اللي كنعطيو الاطفال اللي كيجيو عندنا الجينكا. وباش نقول واحد الحاجه اللي هي افتخار لنا، انه بما كنت قبل كنت قلت لكم بلي واحد الطفل عندنا كان ترنا عندنا واحد العام وسنا في الفتح ومشى لعب في ليكيب ناسيونال وربحوا شامبيونات دافريك 15. عندنا بعض اللاعبين اللي غادي يمشيو للبرازيل ان شاء الله. واحد غادي يمشي غدا غادي يمشي مع شريك ديالي، غادي يمشي ان شاء الله للبرازيل، لانه عندنا اون انفيتاسيون اوفيسيال باش يدير ان تيست ويشوفوا اون بروبوزيون دو كونطرا. وعندنا طفلين اخرين اللي جبناهم اللي تدربوا عندنا طوال 14 شهر، دونك حتى هما جاتهم اون انفيتاسيون غادي يمشيو للبرازيل. هذه بالنسبه لي افتخار كبير، ونتمنى ان هذا الشيء يكون نزيد نعمموه على جميع الابناء. وما تنساوش الحاجه، لانه الطفل عنده واحد المهمه كبيره هي القرايه ديالو.
الكره كتبقى رياضه، ولكن ما نساوش باللي الاهم في هذا الشيء هي القرايه والدراسه ديالو، لانه عنده حظ كبير انه يرجع انجينيور ولا يدخل جميع الجامعات الكبرى في العالم ولا يرجع جوار بروفيسيونيل. هذا واحد النقطه اللي كنقولها للاباء، لانهم خصو يشجعوا وليداتهم على الرياضه مزيان، العقل السليم في الجسم السليم، ولكن القرايه ساغيست ان اليمون امبورطون. دونك جينكا فوت كما كتعرفوا حنا شركاء مع المدينه ديال الدار البيضاء وي كازابلانكا، اللي كنشكروهم على هاد، كنشكروا المدينه ديال الدار البيضاء وكنشكروا مقاطعه المعارف في كازا ايفنتس اللي هما لو بارتنير ديالنا. دونك وي كازابلانكا وشكرا لكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.